الوجود هو ما بالموجودية، هذا هو الوجود الحقيقي. مثلا وجودك ووجودنا المركب من اللحم والعظم، هذه وجود حقيقي بمعنى ما بالموجودية، يعني هذا منشأ لانتزاع الموجودية، ويصح أن يحكى عنه بأنه موجود. فالوجود الحقيقي ما به الموجودية، أي هو ما يصح أن يحكى عنه بأنه موجود، ومنشأ لوجود المصدري. ومعنى الوجود المصدري هو الموجودية والكينونة، ويقال في الفارسية بودن وهستي. هذا هو الوجود المصدري. والوجود الحقيقي ما بالموجودية، يعني منشأ لوجود المصدري وأصل لوجود المصدري. كما مثلنا لك مثلا وجودنا المركب من اللحم والشحم والعظم، هذه وجود حقيقي بمعنى ما بالموجودية، ويصح عنه انتزاع أنه موجود، ويصح عنه الحكاية بأنه موجود. هذا هو الوجود الحقيقي. وأما الذات فهو الماهية. ومعنى الماهية ما بشيء هو، أي الماهية هو شيء، بهذه الماهية يكون الشيء، أي ذو الماهية هو، أي ذو الماهية، وذو الماهية لا غيره. هذا هو الماهية. نجري هذه المسألة في المثال كالحيوان الناطق بالنسبة إلى الإنسان. فالحيوان الناطق مفهوم وأجزاء تركيبية لحقيقة الإنسان. فهذه الحيوان الناطق هي ما بشيء هو، أي شيء، يعني أن الحيوان الناطق ما، أي شيء، أو نقول هو الذي به شيء، أي به يكون شيء، خاصة يكون بهذه الماهية الشيء عن ذو الماهية هو، أي ذلك الشيء وذلك الشيء لا غيره. فبالحيوان الناطق يكون الإنسان هو، أي إنسانا لا غيره. فما قلنا أن الماهية ما، يعني أن الحيوان الناطق هو الذي به يكون شيء، أي خاصة به يكون الشيء شيئا، أي يبقى الشيء على الشيئية، لا يكون أنقص ولا زائد. فالتقديم به على يكون للحصر احتراز عن جزء الماهية. فإن الحيوان فقط مثلا أو الناطق فقط لا يكون به شيء شيئا، أي لا يكون به الإنسان باق على الإنسانية، بل يكون أقل وأنقص. نعم، بالحيوان الناطق يعني بالماهية يكون شيء شيئا، أي يكون الإنسان باق على الإنسانية، لا يكون أنقص. وبعد ذلك قد قلنا ما به يكون الشيء هو، أي يكون بالماهية خاصة الشيء شيئا. فهذا فالمعنى أن الماهية ما به، أي به يكون الشيء عن الإنسان مثلا هو، أي الإنسانا وإنسانا لا غيره. فالتكرار هو يفيد تأكيد الإنسانية، يعني بالماهية يكون ذو الماهية عن الإنسان باقي على الإنسانية، لا يكون أزيد ولا أنقص. فهذا احتراز عن الماهية والعوارض، يعني أن الماهية إذا اجتمع مع العوارض واجتمعت العوارض مع الماهية، مثلا نجتمع الزاهق مع الحيوان الناطق،
فلا يكون بالإنسان هو أي إنسانا وإنسانا، بل يكون أمرا زائدا وهو إنسان زاهق. لا يكون بالحيوان الناطق والزاهق الإنسان باق على الإنسانية، بل يكون الإنسان زائدا على الإنسانية، يقال له الإنسان الزاهق. فالتكرار هو يفيد تأكيدا، والتأكيد يفيد دفع ذي الوهم، ويفيد احترازا عن الماهية مع العوارض. فالماهية والأجزاء التركيبية إذا اجتمع مع العوارض لا يكون به الإنسان هو أي إنسان هو ذلك الإنسان، بل يكون أمرا زائدا وهو الإنسان زاهق. هذا إذا كان هو تأكيدا. ويمكن أن يكون الهو الثاني خبرا ويكون الشيء اسما ليكون، وما بينهما هو يكون ضمير الفصل يفيد التخصيص والحصر، فيكون المعنى الماهية ما، يعني أن الحيوان الناطق ما هو الذي به يكون الشيء، أي خاصة بالماهية يكون الشيء عن ذلك الإنسان لا غيره. فمعنى التخصيص فمعنى التخصيص استفيد من ضمير الفصل، فالشيء اسمه يكون، وهو الثاني يكون خبره يكون، وما بينهما هو الأول ضمير الفصل يفيد التخصيص. فالمعنى الحيوان الناطق ما الذي به يكون الشيء، أي خاصة يكون بالحيوان الناطق الشيء عن الإنسان هو خاصة ذلك الإنسان لا غيره. فقولنا به يكون احتراز عن جزء الماهية كما قد قلنا سابقا، فإن جزء الماهية عن الحيوان مثلا أو الناطق مثلا لا يكون بالإنسان، لا يتحقق بالإنسانية، بل يكون أنقص. فقولنا به يكون به جار ومجرور مقدم على يكون يفيد الحصر، أي خاصة بالماهية يكون، فالشيء اسمه يكون وهو ثاني خبر يكون، وما بينهما هو الضمير الأول لضمير الفصل يفيد التخصيص والحصر. فالمعنى فإن الحيوان الناطق خاصة به يكون الإنسان خاصة ذلك الإنسان لا غيره. فضمير الفصل للاحتراز عن الماهية هو مجموع العوارض، فإن الماهية عن الحيوان الناطق عن الأجزاء التركيبية إذا اجتمع مع العوارض عن الزاهق مثلا لا يكون به الإنسان خاصة وجود معنى الذات. فالوجود عن الوجود الحقيقي هو ما بالموجودية، أي آني يكون منشأ لانتزاع الوجود المصدري. وأما الذات فهو الماهية، فالماهية قد يكون أجزاء تركيبية كالحيوان الناطق، فإنه ماهية وأجزاء تركيبية للإنسان أي لماهية الإنسان. أما الوجود فأمر زائد على الماهية. ها هنا في الحيوان الناطق والإنسان الوجود أمر زائد على الحيوان وعلى الحيوان الناطق والإنسان، فإن الحيوان الناطق قبل التخليق الجاعل إياه ما كان موجودا بل كان موهوما، فكان حيوانا ناطقا في الوهم، وكذلك الإنسان كان في الوهم وما يكون له الوجود.
فإن وجود الحيوان الناطق والإنسان إنما بفيض الجاعل والخالق. فقبل استنادي إلى الخالق كان الحيوان الناطق موهوما، وكذلك الإنسان موهوما ما كان موجودا. فبعد استنادي إلى الجاعل والخالق صار الحيوان ناطق، وصار ماهية الإنسان، وصار الإنسان موجودا. إلا أن للوجود معنيان، أحدها الوجود الحقيقي عن ما بالموجودية، والآخر الوجود المصدري عن الموجودية فقط. هذا هو. وقد يكون الوجود عين ذات كما في الواجب سبحانه وتعالى، فإن ذاته تعالى وحقيقته تعالى هو عين الوجود تعالى، لأن الله قديم ليس حقيقته تعالى مثل العدم، أي ليس كذلك وجود العدم، فإن العدم على الواجب محال، لأن الواجب هو الذي يوجد ضروريا، ووجه ذلك لا يمكن إلى الجاعل والخالق، فذاته هو وجوده، وحقيقته هو وجوده. أما الكائنات والمخلوقات فوجودها ليست هو ذاتها، فإن ذاتها كانت موجودة في التكوين، أي جعل الإله، كانت ماهية الممكنات موجودة في الوهم والتخيل، وما كان موجودا بالوجود الحقيقي، وما كان منشأ لانتزاع الوجود المصدري، فباستناد إلى الجاعل رتب عليها الوجود وصح لها إسناد الوجود، ولكن ذلك باستناد إلى الجاعل وباستناد ونسبة إلى الخالق. فالوجود في الممكنات زائد على حقائق الممكنات، لأن حقائق الممكنات قبل استناد إلى الجاعل كانت موهومة وما كانت موجودة، ثم إذا استندت إلى الجاعل رتب عليه الوجود. فالوجود في الممكنات زائد على الحقيقة، بخلاف الرب سبحانه وتعالى، فإنه قديم ليس مسبوق بالعدم، وإلا كان ممكنا وكان داخلا في سلسلة الكائنات والممكنات، والتالي باطل. فوجوده تعالى غير مسبوق بعدم، فذاته هو وجوده، وهذا هو معنى الوجوب، يعني عدم استناد إلى الجاعل يستلزم أن يكون ذاته وحقيقته هو وجوده، وهذا هو معنى وجوب الوجود، بمعنى استناد إلى الجاعل، فوجوده تعالى هو ذاته. أما وجودنا فليس ذاتنا وحقيقتنا، بل كانت الحقيقة موجودة في الوهم والتخيل وما كان موجودا، فباستناد إلى الجاهل صار موجودا. ثم إنك ذكرت